عليكم. معكم ام ياسمين. تنعتذر لكم اول حاجه على اللايف اللي ما درتش، لان وقع لي مشكل في التسجيل، ما بغاش يدوز عندي، ما دازش عندي اللايف. تنعتذر منكم بزاف بزاف، لان اول مره. يعني نتمنى من الله المره الجايه نقدر باش نديرو ونشارك معكم يعني بزاف تاع الشهيوات. المهم غادي ندير معكم لازاني بحال دايرين لايف نيت، يعني منها نهضروا شويه، منها غندير لازاني بطريقه ايطاليه 100%، يعني لازاني بولونيز، يعني تاع يعني معروفه، تكون زوينه بزاف يعني. وتنعتذر مره اخرى وسمحوا لي، لانني قلتها لكم شحال من فيديو تنقول لكم تكونوا حاضرين معايا وتدعموني، يعني تنتمنى من الله باش نعوض لكم اللايف في شي اخرى، وان شاء الله يعني دابا غادي نوريكم اللازاني بحال اللايف يعني. تنعتذر مره اخرى. بالنسبه للمقادير تاع اللازاني عندنا هنا باش نديرو كما تيقولوا الطاين سوفريتو، يعني باش غنشحر غنشحر الكفته. عندنا 2 خزوات، عندنا الكرافس، عندنا البصله، عندنا هنايا تقريبا كيلو وربع ديال الكفته، عندنا هنا زيت الزيتون، عندنا هنايا مطيشه ديال الحك، حنايا عندنا هنايا في هذا الجيب هذا، نتوما يعني في المغرب سميتو راه عندنا مطيشه تاع الحك. بالنسبه لهنايا هذه باش نصايب بيشاميل عندي 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال الطحين، قد الزبده قد الطحين. هاد العبر هذا تنديروه بالنسبه لو بغينا نديرو اطروت الحليب. وعندنا هنايا الكوزه، وغندير معاها شويه الملحه، يعني بحال دابا الا بغيتو ديرو عندكم كونتيتي بزاف، يعني العدد كتير باش غديروها بيشاميل، ولا بغيتو ديروها بزايد وتخليوها في الفريغو شي نهار تكونوا مزروبين، ولا ما عندكمش يعني الوقت، ولا بغيتو ديروا شي اخرى بحال ان شاء الله من بعد نشارك معكم، ندير معكم الباستا في لي بات في الفران مع بيشاميل فورماج. يعني تضبلوا المقادير. لا عندكم 2 لتر الحليب، ندير 200 غرام تاع الزبده، 200 غرام تاع الطحين، وشويه الملحه وشويه الكوزه. حنا عندنا الكوزه هنا، وبعد المرات يكون عندك هنايا وتتحكيها بداك الحكاكه ديال باش نحكو خيزو، تنحكو الباربه. دابا غنبداو على بركه الله. غادي نقطعو خيزو، هنا خيزو غادي نقطعوه طريفات رقاق، يعني بحال مربعات. يعني تيجيو مربعات رقاق باش زوينه هاد اللازاني، يعني ما فيهاش غير اللحم، فيها حتى الخضره. يعني الوليدات وتا حنا الكبار، في حقيقه حتى حنا الكبار تتعجبنا، ماشي غير الوليدات، يعني لازاني تجي زوينه بزاف. يعني خيزو هنايا انا تنخليه بهذا ديالو هكا طري، مكاين لاش غنديرو نحيدو. دابا انا ان شاء الله فاش ندير لكم هذا الجزء الاول غادي نلوحو ان شاء الله باش تفرجوا فيه بما يوصلكم يعني الجزء الثاني، يعني فاش نوجد غادي نوجد هذا الكفته ونديرها طيب وبيشاميل يبداو يطيبوا. نصيفط لكم الجزء الاول باش تفرجوا. ياك ما بغيتش نخسركم، ما بغيتش يعني كما تنقولوا نخرج معكم الكلمه، يعني شي حاجه اللي كثر من جهدي حقيقه. نعتذر مره اخرى بزاف، يعني بغيتكم يعني تحضروا معايا في داري بحال جيتوا معروضين، يعني بحال الضياف ديالي زعما. نعوض عليكم ان شاء الله مره اخرى. هذه ماشي هو طليانيه. خاصنا الخيزو نقرطوه دقيق، شوفوا تيجي باش يعني هاد اللازاني في الطاليان يعني تدرعي في المناسبات، ولا بحال دابا نهار الحد فاش يجلسوا الطاليان يعني من الخدمه، يعني نهار ديال تيجلسوا يعني، وخصوصا الناس الكبار هما اللي تيصايبوها، لانها تتبغي شويه الوقت يعني. والراغو
يعني خاصو يطيب مزيان قليله ساعتين، ما بين ساعتين حتى 3 السوايع. هكا الراكو قد ما طاب قد ما تيجي مزيان، خاصو يطيب والعافيه مهيله بزاف. غادي نوريكم يعني دابا نخوي خبزو الاول، عاد نزيد وحده اخرى. الثانيه وبالنسبه نسيت ما قلت لكم يعني باش حسب الورقه ديال تاع لازاني. دابا نوريكم بعد ان شاء الله فاش نبغي نسلقها. نتا ندير هذيك اللي يلاه معجونه تبع سوبر مارشي، هذيك تتجي زوينه يعني، حتى هذيك اللي تتكون يابسه حتى هي زوينه يعني، ولكن انا تنفضل هذيك ما تطلبش الوقت بزاف يعني في الطياب، وتجي زوينه يعني. الحاجه يلاه مصايبه ماشي بحال الحاجه اللي ديجا مصايبه وميبسينه. ولكن هو يعني اللازاني يعني كما تنقولوا لا باز هي ان خاص الراكو يكون مزيان. الا ما كانش الراكو مزيان وعاقد وبنين اللازاني ما تجيش مزيانه. والبيشاميل حتى هي البيشاميل مصايبه في الدار ماشي هي بيشاميل تتشرى يعني. وخاصكم تحاولوا فاش ديروا بيشاميل يعني ما تكورش لكم الطحين، تحاولوا تحركوا مزيان مع الزبده. ما شاء الله يعني سنهضر معكم نتوانس معكم، وفاش غنبدا نصايب غنوريكم كلشي يعني تدقيق كيفاش غنصايب. يعني غنقطع الخيزو والكرافس هو نفس الحجم، خاصهم تقريبا يكونوا بنفس الحجم، لا خيزو ولا كرافس ولا البصله. منساش منو هانتوما تتشوفوا انا درت هنا جوج ديال الخيزوات يعني. نتوما دير وحده ممكن، انا تنفضل باش الواحد ما ياكلش غير اللحم بوحدو يعني، ياكل حتى الخضره يعني كرافس مزيان خيزو بصيله حتى هي. ومن بعد يعني خاص يكون حتى بارميزان يعني بارميجان وفرماج هو خاصو يكون مزيان حتى هو تيلعب دور. هي تطلب شويه الوقت يعني دير كلشي سميتو، ولكن فاش تاكليها يعني واحد البنه زوينه بزاف. يعني فاش تبدا الكفته يعني تقلى واحد شويه تشمي ريحه الكرافس يعني تشمو ريحه الكرافس زوينه بزاف. شفتوا كيفاش قطعتو يعني تقطع بحال بغينا نديرو الحريره يعني تقريبا يكون رقيق بزاف. غنمطر في الاخر نبدا غاديين على الطريقه يعني. انا ما وجدتش من قبل يعني كنت معوله على اللايف باش نوجد معكم كلشي بشويه
شي يعني مكاتب. نتمنى من الله مرة أخرى إن شاء الله كنا يعني ما يكون حتى شي مشكل ونتوانسوا يعني. هاد الشكل وقع لي بحال شي واحد اللي تيبغي يجي عنده الضياف يعني وتيقول لهم ما غاديش نكون ولا يعني شي حاجه اللي تيوقع شي حاجه اللي بنادم ما تيقدرش يعني يتحكم فيها، شي حاجه اكثر من جهدهم يعني. حسيت هذا الاحساس معكم يعني اول مره يعني بغيتكم تكونوا معايا يعني الاحساس في شي شكل. نتمنى من الله يعني المره الجايه كون ظروف احسن يعني كون حتى شي مشكل. كنت دابا ان شاء الله يعني غندير لكم هادشي بالتفصيل غتشوفوا على خاطركم يعني تشوفوا مزيان باش يعني. هنايا فاش غندير هذا الفيديو ان شاء الله ما غادي نقطع حتى شي حاجه يعني بحال دايره معكم مباشر بحال يعني نشارك معكم كلشي بالتدقيق باش تشوفوا المراحل تاع اللازاني بحال حاضرين معايا يعني في داري يعني. البصله تنحاول تنقطعها نفس الحجم ديالها ديال الخيس والكرفس باش يجيوني مساجمين يعني. اسمحوا لي انا جا الطرف الاخرين داير ما حرقاتني البصله في عينيا البصله حاره بزاف يعني. كما تشوفوا دابا حنا درنا البصله ديالنا نضيف عليها هادشي وغادي نشعلوا البوطه نديروا التوابل باش نوريكم كيفاش تتشحر. بسم الله. دابا ان شاء الله غادي ندير ملحه، ندير عشق كبير ديال الملحه. انا غندير بعشق ولكن من بعد غادي ندوق فاش غادي يعني نحرك وسميتو غادي ندوق. هنايا عندنا البزار ياك هما كما كنت سبقت قلت لكم انا ما عنديش مع البزار بزاف، اغلبيه ندير سكنجبير ولكن اللازاني تبغي البزار. هانتوما تشوفوا معايا تقريبا واخا استعملت العشق كبير انا راه تقريبا عشق صغير ديال البزار. هكا عندي البزار الابيض يعني حار وزوين يعني صحي ماشي. دابا غادي ندير زيت العود نقولكم تقريبا نحيد هذا باش يجيني ساهل وتعرفوا نتوما القياس. بسم الله. المعلقه الاولى، جوج، 3، 4، 5، 6، شي 7 معالق كبار ديال الزيت. غادي نبدا نحركو هاد الخضره تسمى هادي سوفريتو بالطليانيه يعني. هادو هما العناصر اللي باش يتكون يعني كرافس والبصله وخيزو. خاصة تيهبط لينا هاد الكرافس سميتو عاد غادي ندير دابا بما غيهبط لنا سميتو ندوزو ان شاء الله نوريكم بيشاميل باش نستغلوا يعني تشوفوا معايا نستغلوا الوقت. دابا كما تشوفوا عندي هنايا الزبده نزيد معلقه اخرى، معلقه اخرى عندي ديال الزيت، هي 100 غرام تاع الزبده. ندير الذوب انا حنا مادام الزبده تذوب وحنا تنحركوا هاد البصله مع الكرافس خاصهم حتى تيهبطوا
عاد نزيدو عليهم الكفته. الا ما هبطوش غادي يبقاونا باينين يعني مع الكفته تجي شي زوينه. نتوما تتشوفوا الزبده تبدل. هنايا غادي هنايا ندير الحليب تاع البيشاميل. درت هنايا عندي اطرو ديال الحليب. ثم غندير اطرو ديال الحليب نخويه. خاص الحليب يدفى باش نزيد عليه الزبده والطحين يكون ديجا دافي. ندير واحد شويه ديال الملحه في هذا الحليب باش ما تجيناش بيشاميل مسوسه. الزبده دابت نبقاو حنا نحركو. غادي نقلوش عليه خاصو باش واحد الطعم واحد الريحه تطلع يعني زوينه بزاف. دابا هنايا نزيد الطحين. بسم الله. كما قلت لكم قبل 100 غرام تاع الطحين و100 غرام تاع الزبده. كنت القياس تاع الطحين بحال الزبده كنخير. هذا يعني ما يديرش. دابا صافي منين نساجم الطحين مع الزبده غادي نطفي عليه. وهنايا غادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال الكوزه. نتمنى نوريكم شحال يعني تقريبا معلقه صغيره. هكا الا كثرتوها تجي ماره يعني خاصها القياس. نحنا نحركو. حنا دابا هنايا غادي نزيد هذا الطحين مع الحليب باش نديرو بيشاميل. حاولوا باش ما تكورش لينا الطحين، ما خاصوش يتكور يعني. ما تستعملوه كما قلت لكم يعني في الطراب صليه باش نخرج نشري يعني الدوسه في السوبر مارشي يعني. ما الكورونا الله يجيب العفو يعني. نتمنى الله يخفف علينا هذا الوباء ويقد الباس يعني. نتمنى من الله خير. دابا هنايا منين سميتو غادي نقص عليها. ما خاصش تكون مجهده باش ما يتكورش ليا الطحين. فهنايا شوفوا بدات تخبط. هاد لازاني ما تتبغيش ماشي عطريه كثيره يعني مليحه مزيره. صافي نسيت البلديه ومن بعد يعني من بعد فاش غندير الكفته وغتشحر غادي نزيد مطيشه الحوك والمطيشه. دابا هي تتشحر لينا يعني. وغنتلاقاو في الجزء الثاني ان شاء الله باش نوريكم فاش غندير الكفته. الجزء الثاني هانتوما تشوفوا بيشاميل شاكي وجدات. خاصها تكون بهذا القياس. نوريكم كيفاش الختوريه كي تكون شتيها. هانتوما شفتوها معايا. خاصها تكون بحال هذا الشكل ما يكونش فيها ما تكونش مكوره. دابا انا غنطفي عليها.
هاد القياس ما تكون ما خاطره بزاف ما جاريه بزاف. نقطع عليها نزيد نديرها شويه يعني الطراب كيعاون بزاف يعني. وهنايا تشوفوا معايا هيا البصله والكرافس هبطوا. دابا ان شاء الله نزيدو الكفته. يعني نديرها بنتيه يعني خاصها تفرق باش ما تجيش مكوره يعني جهه شارباها هذا لقامه تاع يعني هاد الخضره البصله والكرافس وهاد لقامه. تحل من بعد غنوريكم غنديرها معرفه يعني عاسق لي العود عندي. هانتوما تشوفوا غتبقاو تحركوا باش كاع ديك القامه تدخل فيها. ما خاصهاش تبقى حمراء، لا خاص كلشي هذا الكرافس خيزو يدخل فيها مزيان يعني. ومن بعد كما قلت لكم الملحه من بعد غادي نذوق ونقول لكم. انا استعملت درت عاشق معلقه كبيره ومن بعد غادي نذوق ونشوف. دابا غادي نزيد مطيشه ديال الحك. نقول لكم بالضبط انا شحال درت. يعني غندير تقريبا 2 معالق كبار. نتوما تشوفوا معايا ديال مطيشه الحك. مطيشه الحك يعني كيما بحال الحريره تماما، عاد باش تعطي اللون. نزيد المطيشه يعني شاد فيها المطيشه نستمر غادي على هذا الشكل. نتوما شفتوا معايا يعني الكفته تغير لها اللون ديالها. نشوفوا لنا يعني تغير. هاد غادي نزيدو مطيشه اخرى. تيبان ليا يعني نزيد واحد شويه ديال مطيشه الحك. انا درت 2 معالق ولكن بان ليا نزيد واحد شويه تقريبا ندير 3. دابا غادي نزيد لاصوص طوماط. هنا نقول لكم شحال هنايا 700 غرام ديال المطيشه. من بعد فاش نديرو الراكو ضروري تندير واحد شويه ديال الماء. دابا هذيك القرعه غادي نشعلها بشويه ديال الماء غنزيد عليه هنايا باش يتوخن الراكو. يعني خاص الماء ديال نديرها نشلل به القرعه يعني ديال المطيشه يعني ماشي بزاف. نقولكم تقريبا شحال سا ديبون ثاني ديما على حسب اللحم شحال عندكم. شلت القرعه تقريبا شي 200 مليلتر ديال الماء درت. نتوما تشوفوا معايا كتيجي كتيبان اللون زوين بزاف يعني. شوف كتيبان الكرافس وخيزو يعني. دابا غادي نخليوه يطيب واحد المده ديال ساعتين يعني. الراكو تيبغي يطيب مزيان. هنا غنقص عليه البوطه يعني مقوسه باش يطبخ ويطيب مزيان يعني. سندق بعدا مريتكم ندق الملحه
انا جاتني من الصوص واحد شويه غادي نزيد تقريبا، غادي نزيد واحد معلقه اخرى تقريبا. درت 2 معالق ديال الملحه. دابا غادي نبقى نخليو عليه حتى يطيب، يعني ماشي يعقد. من بعد ان شاء الله نسلق لي بات، يعني لا بيشاميل ديالنا هي واجده. شوف قد ما تتفعل، شوف شحال يعني هي هذيك جات قياس. كما قلت لكم عندكم بيشاميل هذاك تكثروا الكوزه بزاف. الكوزه الا كثرتوها الا جاتكم بيشاميل ماره متيبقاش فيها واحد الطعم زوين. غادي نجيب الفرماج، نجي نسلفها ندير فيها الفرماج. هنا الفرماج عندي هذه فيها 100 غرام، وهنايا ثاني 100 غرام تقريبا 200 غرام. انا غنشوف على حساب شحال غادي يكفاني تاع الفرماج، على حساب شحال تاع الطبقات غادي ندير من الفرماج على حساب الطبقات. شوف هنايا احسن هي تتبغي الفرماج. هنا قد ما درتو الفرماج، خصوصا الفرماج يعني بارميزون يعني بارميجانو، يعني تجي مزيانه بزاف. نوجد هنا تقريبا 200 غرام ديال الفرماج. وانتم شوفوا معايا الراكو كيفاش يتبع. فاش يبدا يتبخ يبدا يطلق الماء، اللحم تيطلق الماء يعني مطيشه. خاصو حتى تيعقد لينا عاد عفوا الطبيعي، يعني تيبغي شويه الوقت. نخليو عليه يعني تاع الطيب هكا بدربو يعني خاطرو يعني باش الزربه شويه. يعني تنتاسف كون بدينا قبل، يعني ما غاديش نعطل عليكم، يعني كنت دايره على حساب 6. نوريكم على حساب لي بات، نوريكم لي بات. هانتوما لي بات، هانتو شوفوا هنايا مكتوبه سفوليا بير لازاني، يعني هاد لي بات يعني خاصين بلازاني. شتي كما قلت لكم يعني فريسكي، اما يلا مصايبين مديورين هنا. اما هادوك اللي تيكونوا يابسين يعني مختلفين، ولكن هادوك مزيانين ماشي، ولكن هادو انا تنفضل هادو اكثر. يعني انا عندي هنا تقريبا نص كيلو،
انا غنشوف على حسب الطبقات اللي غندير شحال وعلى حسب ستامبو يعني القلب شحال غادي يهز ليا. ديك الساعه نقول لكم شحال. انا ديما تنخليها بزايد، ما واحد ما غاديش يعرف شحال تاع الطبقات اللي غيدير على حسب الراكو، على حسب بيشاميل، على حسب. وان شاء الله مره اخرى غادي نشارك معكم واحد الشكل بحال الشكل تاع اللازاني. وهو هاد لي بات هادو عوض واش تتسرحوهم تتخشيو فيهم اما السبانخ اما بحال الشكل تاع الفطر يعني شامبينيون تديروا مع سميتو مع لا ريكوتا وتتشدوهم تتلويوهم وديروا فوقهم بيشاميل وتخشيهم في الفران حتى هما تيجيو زوينين بزاف يعني بحال الشكل تاع يعني اللازاني. الواحد اللي بغى ينوع مبغاش يدير اللحم بغى يدير الخضره. ان شاء الله مره اخرى ندير معكم اللازاني تاع الخضره ديال القوق ديال القريعه. شنو اخر تاني يعني كاينه تاع بروكولي حتى هي تدار. كاين اللي ما تياكلش اللحم خصوصا دابا كاين اللي عنده اعذار على حسن العوال اللي مريض، كاين اللي دابا خرجت موضه يعني كاين اللي تيبغيش اللحم ولا تيقول ما تيبغيش اللحم. يعني الخضره يعني حتى الخضره مهمه بزاف. كاين اللي ما تيبغيش يعني، ولكن اللازاني التقليديه اللي معروفه هي هذه تاع الكفته. والواحد الا بغى ينوع علاش لا يعني بخضيره كل واحد تيبقى حر يعني. حتى هادو تيتسموا كانيلوني ماشي لازاني يعني كانيلوني. وهادو اللي قلت لكم اللي تيتلواو. اما اللازاني الخضراء فاش ندير داك اللازاني تاع الخضره يعني لازاني عاديه تندير الطبقات بالخضره ونديرو بيشاميل ونديرو فورماج. وكانيلوني هادو اللي قلت لكم تيجيو ملويين يعني تتسرحي سميتو تلويها وديروا بيشاميل والفرماج من الفوق. يعني في حق الكوزينه الايطاليه فيها ما يدار يعني غنيه باطباق بنينه بزاف وما تطلبش بحال هذا الشيء شويه تاع الوقت. اما اطباق اخرين بحال لي بات يعني ما تطلبوش لنا الوقت بزاف يعني دغيا عندهم دغيا يديروا اطباق خفيفه يعني ولكن فاش دير اللازاني يعني راه الطبق تيكون كامل يعني فيه اللحم فيه يعني بيشاميل فيه لي بات يعني فرماج اللي تيجي زوين بزاف. ونتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم يعني هاد الشيوات يعني اللي تندير معكم يعجبوكم. والا كان عندكم شي حاجه شي شهيوه طاليانيه تتعرفوها بغيتو نديرها لكم تعرفوا عليها اكتبوا لي يعني تكتبوا لي يعني تقول لي شنو باغيين وديك الساعه نشاركها معكم ان شاء الله. يعني نتمنى والله يعني بنادم يعني على الاقل تيدخل هذه فرصه تاع الحجر الصحي يعني الواحد تيدخل الكوزينه كتار تيدير بزاف تاع الشهيوات يعني باش يحيد هذا الستريس. يعني ماشي ساهل بنادم تيبقى محبوس في الدار يعني الله يحسن العوان لا الناس الكبار ولا الناس الصغار يعني ماشي ساهل. نتمنى من الله ربي يخف منزل يعني يشوف يعني من حال هذا الناس اللي جاهم هذا الوباء يعني الله يخفف. نتمنى من الله الخير. يعني هي فرصه يعني الواحد ولا تيدخل الكوزينه كتار ولا يعني عنده الوقت باش يطيب ويبرع وليداتو بالشهيوات يعني واحد الجانب يعني هذا هو الجانب الايجابي. يعني الواحد دوز رمضان في دارو يعني الواحد تحرم يعني من الصلاه يعني في الجامعه سميتها يعني ما تتعوضش، ولكن يعني تاني واحد الجانب يعني بنادم العائله تجمعات يعني الاسر الصغيره يعني اما العائلات اللي كبيره بنادم ما تيسبش كيفاش يمشي يزورهم. ونتمنى من الله الخير يعني ربي يخفف منزل. نتمنى من الله الخير. هانتوما تشوفوا معايا يعني هو تيتبخ. شتو في الاول الشيء كي كان تيبان بحال شويه مجموع قد ما تيتبخ تيزيد تطلق وداك اللحم يعني تيتفك يعني هانتوما تشوفوا. انا غادي هاد البيشاميل غادي نغطيها يعني بالي انها بدات تتجلف كدير ديك الجلفه من الفوق ديك القشره يعني شو معايا خاصني من الاحسن ما تكونش عندنا. غادي
غادي نغطيها، يعني خليتها بردات، بما بردات ونغطي عليها الا تجي تولي داك القشر من الفوق تجي زوينه. بغيت يعني من هذا المنبر يعني نشكر كاع الناس اللي تيدعموني وتيوقفوا معايا، تيديروا لي اللايك وتيصيفطوا لي الكومنت ديالهم، يعني يوميا تنقرا الناس، نشكرهم بزاف اللي تيشجعوني وتيزيدوا لي الحماس اكثر باش نعطي ديما اكثر. يعني انا درت هذه القناه يعني انا عزت عليا الطبخ، يعني تعجبني نطيب، وفات الحجر الصحي الواحد ولات عندو يعني واحد الرغبه اكثر، عندو وقت اكثر باش يطيب باش يدير الشهيوات، وانا حقا فرحانه بزاف. انا تلقى الناس اللي تيشكروني وتيدعموني، وكما قلت لكم يعني شي حاجه الا بغيتوها شي شهيوه طليانيه يعني في كومنت تكتبوا لي، يعني نديرها على الراس والعين، يعني ما عنديش مشكل. يعني نتمنى من الله نكون في المستوى يعني ويعجبكم كاع هادشي اللي تندير، تنشارك معاكم يعني انا تندير بالفرحه، يعني فاش ندير شي شهيوه وتنشوف كومنت ان بنادم تيشكرني يعني عجباتو، يعني تيحصل ليا الشرف، يعني نتمنى من الله الخير، انني نكون ديما في عند حسن الظن ديالكم. هانتوما تشوفوا الراكو ديالنا غادي بشويه بشويه يعني تيتباخ، حنا غادي حتى حنا معاه يعني في الوقت. يعني الناس بقى فيا يعني فاش ما صدقش يعني اللايف، يعني كان مشكل الناس يصيفطوا يعني ميساج يتسناو، يعني من واحد الجانب تنتاسف، من واحد الجانب اخر يعني انني فرحانه ان الناس يتسناو، يعني تتسناوني باش يعني ندير لهم واحد الشهيوه يعني باش يستافدوا منها حتى هما. يعني النصيحه ديال على الراكو ما تجهدوش عليه، هو تيبغي الخاطر، تنقصوا البوطه، تيبغي الخاطر بزاف، يعني قد ما طاب بعافيه مهيله قد ما تيجي زوين بنين وعاقد. نرد هنا دابا تشوفوا معايا الراكو ها هو وجد. دابا ما طاب انا غادي نبدا نخشف هذا الباستا. بسم الله. الا بغيتو ديروا الملحه ممكن ديروا، انا ما درتش الراكو ديجا عندي ملح. شوفوا نتوما على حساب الملحه اللي دايرين يعني في الراكو يعني كي دايره. وفاش ما نخليوهاش تسلق، انا هذه عندي هذه فريسكا قلتها لكم قبل، غير دير واحد شويه ترخي راسها ونديرها هنايا في الماء بارد. ضروري تديروها في الماء بارد باش ما تعجنش ليكم، ديروها في الماء بارد ومن بعد ديروها في الشبكه باش تسقطر من الماء، عاد ان شاء الله غنسرحوها تما، يعني ما تخليوهاش بزاف، يعني واحد شويه غير تطلق واحد شويه محيده. هانتوما تشوفوا معايا يعني زيد شويه على البوطه باش ما نطلش عليكم يعني الفيديو من الصباح نتوما مشوقين يعني. هذه شويه غليظه شتاك هكا ديبون على حساب الماكينه واش ما تتخرج، على حساب السمك. شتو هذه معايا شويه غليظه، نورمالمون بعد المرات تناخذ رق من هذه غير تتدير ليا في الماء، يعني هكا السمك تيلعب دور كبير. دابا صافي نديرها في الماء، نشوفو الماء يكون بارد
متعجنش نزيد ثاني ندير نزيد نسلق. نتوما شوفوا على حساب دابا هذه اللي يلا درتينا في الماء غادي نشروها بحال نشرو شي حاجه يعني باش ما تبقاش باش ما تعجنش. نزيد درتينا جوج، غادي نزيد جوج اخرين. شحال غليظه تقريبا كل باكيه فيها 6 ديال القطع يعني 250 غرام. دابا غندير هذا وغنبدا نسرح في اللازاني. عاد ديك الساعه نشوف الباص شحال غادي لاصفوليه شحال غادي نزيد ثاني. حتى نتسنى على واحد شويه. دابا انا غندير الفران يسخن باش ما نديرها على 180. وقدر الطياب يكون على حساب ما بين 20 دقيقه حتى نص ساعه. يعني تقريبا كلشي طيب يعني كفته طيبه. لي بات تاهي لاصفولي يعني طيبه يعني باش تحمرنا ديك البيشاميل والفرماج. دابا فاش غنبغي نخدم غادي نسبق هذوك الاولين اللي تقطروا لينا يعني البيشاميل نعملو هنايا. اول حاجه تنديرو هي تناخدو هنايا بيشاميل او القلب اللي عندنا ضروري ندهنوا القلب من التحت بيشاميل. ان شاء الله نبداو نسرحوا في لاصفوليا. بسم الله. كما قلت لكم غنسبق لاصفوليا الاولى اللي درت تكون نشفات. انتو شوفوا معايا باش ما يبقاش فيها الماء تجي مزيانه. غندير دابا الراكو ممكن درتها باش من التحت يعني تسرحوا بحال هكا. ندير بيشاميل يعني تبقى راكو بيشاميل يعني ممكن دير حتى بيشاميل من تحت الراكو يعني خاص يكون طبقات. تجي لاصفوليا كاع مغطيه بشاميل والراكو. وغندير بارميجانو نديرو طبقه اخرى. قلت لكم هنا ممكن ندير حتى بشاميل كفته الا بغيت ننوع. يبقى لكم الاختيار ماشي مشكل يعني على حسب. زيد هنا شويه
مزيان تغطي كلشي يعني. كلشي لاصفوليا تاخد من كلشي، من بيشاميل ومن الراغو يعني هاد الكفته. يعني شفتو معايا كي جات هاد الكفته يعني ماشي جات عاقده، خاصهاش يبقى فيها الماء. الماء درت في الكفته وندير فرماج محكوك، سرحو لاصفوليا يعني هادي عندي معريضاش بزاف، ممكن نبدلها بوحده اخرى، ولا الا بقات ليا من بعد نقطعها. هكذاك بقات هي الاخرى تشوفوا هاد الحاشيه يعني بقى الاخرى في التقطيعه تاع الماكينه. هذاك الشيء باش جات بهذا الشكل. غادي نبدل السيستم البيشاميل يعني من بعد فاش غطيب غتشوفوها يعني تجي بنينه بزاف يعني. نتمنى نتوما تجربوها. انا درت هنايا 200 غرام. شوفوا نتوما على حساب شحال من طبقه غديروا وشحال غتحتاجوا يعني. هنا واحد جوج ديال العصفوريه درتهم نستهم حبيات باش نشوف حتى دوك ما غيكفونيش. نزيد هاد الجوج نحطكم نديرهم من بركه. خاصهم يبردوا باش ما يطيبوش بزاف يعني يكونوا قياس. من الماء بغيت نديرو الشوكه عندي تما باش نسرحوهم. هذه اللي كانت عندنا شو بحال هذه. غادي نقسم هذه اللي قلت لكم يعني تجيب النص. هنايا قطعه على حساب الربع اللي غنحتاج، قطعه على 3 بحال هكا ولا على 2 باش نستعمل نغطي ما يبقاش ليا هذا عريان. شفتوا ندير ثاني بيشاميل غادي يعني تبقى تطلع ان شاء الله وتطلع زوينه في حقيقه يعني بنينه بزاف. بغيتكم ديما تدعموني باللايك ديالكم، وانا عارفاكم يعني واقفين معايا تبارك الله عليكم. ديما نسالكم يعني ديما تنشوف يعني تدعموني تبارك الله عليكم وشكرا بزاف. وبغيتكم هذا بحال الشهيوات بارطاجيوها مع صحابكم مع احبابكم يعني حتى هما الا بغيتوا تعرفوا على المطبخ الايطالي يعني تندير حتى المطبخ المغربي. ولكن مادام انا عايشه هنا في ايطاليا يعني تنبغي نشارك معكم
يعني الكوزينه الطليانيه، الشهيوات تعرفوا عليها اكثر. قيله الطاسه غنزيد نسلق شويه. هنايا ما غادي نزيد البارميجان فرماج. يعني هاد الجوج بالخويا الاخرين تقريبا انا في هذا الطبق يعني هذا القالب يعني استعملت ربعة نص كيلو، يعني جوج باكيات ديال الربعة، يعني نص كيلو تاع البلاصفوريا، يعني تاع عارفش نقول يعني الثلاجينيه باش نديرو في لي باط هاد لازاني. هاد الطرف يعني اللي بقى تا هو غادي ضروري نبقاو ليه بلايصه، يعني بلا ما تسلقوا هادي بزاف، يعني راه تكمل يعني الا ما بغيتوش تكمل طياب في الفران. صافي دابا انا نطفي على هاد الماء، مبقاش محتاجه يعني كل واحد عينو ميزانو على حساب تتشوفوا نتوما تتصايبوا، نتوما تتشوفوا شحال عندكم تاع الراغو تاع الكفته، يعني شحال عندكم تاع بيشاميل، يعني عندكم ميزانكم غتبداو تسلقوا بالقياس. يعني انا بحال في الاول سلقت 8 باش نشوف قياسي شحال، يعني تعرفوا عندكم ميزانكم على حساب شحال عندكم تاع الكفته تاع البيشاميل، القالب قداش، الناس اللي عندكم في الدار شحال، يعني بحال هذا سميتو هذا القالب يعني راه ياكلو 8 تاع الناس. يعني 8 ديال الناس، يعني ايطاليا ماشي المغاربه، هما المغرب تبارك الله راه الخير يعني تنبغيو حنا تنبغيو ناكلو الطرف الاول ونزيدو الطرف الثاني. يعني دابا ان شاء الله هذا هو الطبق الاخر، واخا بقات لي هذه يعني هذا الطبق الاخر. يعني شفتوا هنايا الطرف اللي قلت لكم، هو شفتوا هنايا. والبيشاميل اللي شات لكم ممكن ديروه في الفريغو، تتخصش في الفريغو نهار تبغيوها، يعني تجبدوها قبل باش تطلق، ما تتخسر ما تتميه ما والو، يعني ديروها في شي بواطه تحتفظوا بها. يعني ممكن ديروا بها الباستا في الفران، يعني ما تضيعش. مره اخرى ان شاء الله كما وعدتكم غندير لكم باستا في الفران، ندير بيشاميل. يعني انا واخا تيبقى شويه هانتوما تشوفوا غادي يبقى واحد شويه، غادي نحتفظ به في الفريغو. بعض المرات الواحد تيبغي يصايب شي حاجه تيكون مزروب ما عندوش الوقت، يعني يا بيشاميل في حق دغيا تدير، ولكن بعض المرات تتشهي شي حاجه بالزربه تبغي ديريها ما عندكش الوقت، يعني تجبدها من الفريغو. يعني كما قلت لكم تخليوها تطلق، يعني دغيا تطلق. هنايا دابا نزيد الراغو. انا سخنت الفران ديجا سخون، يعني وبغيت نقول لكم الا كان عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش في شي طبق درتو، ولا كما قلت لكم قبل بغيتو شي شهيوه طليانيه، يعني تخليو لي كومنت لتحت، يعني نشوف ونجاوبكم ونحاول يعني نرضي الرغبات ديالكم باذن الله. دابا درنا الطبق الاخر، نحاول نسرح لك كلشي، مبقى ليا حتى شي بلاصه.
ولا بقى لكم تراكو تحتفظوا به هو في الفريغو. شي نهار وليداتكم يعشقوا لي بات، تا لي بات بالراكو تيجيو مزيانين. مره اخرى ان شاء الله غادي نديرهم نوريكم، يعني ساهلين. الطبقه الاخرى ديما تيكون شويه الفرماج بزيت، تجي محمره. انا وجدت يعني 200 غرام ولكن استعملت 100 غرام تقريبا. غادي ندخلو الفران، يعني غندير المكان 20 دقيقه حتى 30 على 180، وان شاء الله نقول لكم شحال استغرقت لنا تاع الوقت. هانتوما تشوفوا معايا اللازانيا هي خرجت من الفران. شوف تجي يعني زوينه وشو الفرماج من الفوق يعطي واحد البنه، واحد الشكل زوين. وبالنسبه للطياب يعني قلت لكم في الاول درت 180 فران، يعني استغرق لنا ربع ساعه. يعني هكذا جا لي بات يعني ديجا مسلوقين، ربع ساعه خرجت من الفران. دابا غنقطع لكم شعله وغتشوفوا كيفاش يبانوا الطبقات، يعني الراغو بشاميل والفرماج. هانتوما تشوفوا كي جاو الطبقات، شوفوا الراغو كي تيجي يعني تجي عامره وزوينه. ونوريكم حتى فاش تتقطع، يعني تجي عامره. يعني الراغو يعني زوينه بزاف. تنتمنىكم نتوما تجربوها وتابوناو معايا. وتنعتذر مره اخرى على هذا المشكل اللي وقع لنا، ما قدرناش نديروا اللايف، ولكن الحمد لله يعني شاركت معكم الفيديو بحال اللايف، هضرنا شويه ووريتكم في نفس الوقت يعني كتيتيب اللازاني. وتنتمنى من الله ديما يبقى الدعم ديالكم وتابوناو معايا، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامه.